المهم غادي نعاود لكم في 2001، راكم كنتو كتعقلوا الدراري، الناس الكبارين، تحياتي ليهم، برومو ديالنا الثمانينات، راه معاقلين على 2001. كنا كاين ناس الغيوان كاملين، المغرب كامل داير بحال الناس الغيوان. ما كانش كاينه الطوردوري، ما معروفاش، بنادم كان كيحسن غير بالكورده ولا كيحشيو له الطاسه في راسو كيرازيولو. كنا مقطعين، مجليين، مبليين، مطليين، فين ما طابت كناكلوها، كناكلو من الارض هانيه، ما كايناش كلاها الشيطان ولا الشيطان كنحيدوها له مزكو. لا عندنا المناعة د البغل، بخير، ما كنمرضو، ما كنشوفو، ما كنحشمو، ما كنستحياو. الصلديجو هي الزباله. عزوز كو دابا راه كبير وحده ولادهم، هذه ما يرضاش يقول هذا الشيء، ولكني انا مستعد نقولها له حدا مرته. كنا انا وياه كناكلو، واحد العام لقينا بزاف الشكلاط وحنا كنا هاربين انا وعزوز من القرايه، كنا غير سالتين وتلاقينا مع واحد الكرتونات الشكلاط راميهم واحد ال dépôt ديال الشكلاط périmé، وحنا ما كناش كنعرفوا، حنايا كنا متوحشين الشكلاط. ضربنا شي خمسة د الكرتونات داك الساعة انا وياه كليناهم، وداك الشيء اللي بقى جبناه للديور، هو دا لدارهم وانا ديت لداري، قسما بالله. ومحيت قالوا لنا شنو هذا الشيء، مالين الدار قال لك حقا واحد ال vacancier هزينا معاه وكذا وعطانا هذا الشيء، مسكين دور معانا. الوليدة صايبت منه الكاطو، صايبت منه الملاوي، ما خلات ما صايبت، وذوقت الجيران بحال اللي جيت ميريكان. انا بدات كتقول لي حكيم pâtes pâtes، واحد الاستاذ محدانا شرا علينا، وواحد الناس بداو كياكلوا وكذا، وداك الاستاذ هو اللي عاق بينا في التالي، لقى التاريخ من 1000 1900 وزير وما مات حتى واحد. المهم في ذاك ال période كيجي الصيف، الصيف حنا كنا كنباتو غير في الزنقة انا وعزيز، والله العظيم ما كنا كنعسو في ديورنا، قسما بالله كنباتو كندورو على العراسات، نتعشاو وكذا ونشطحو. كانت الفكرة ديالنا زماكريه شحال هادي، وحنا عندنا شرط واحد كندوزو به الصيف. عزوز مازال كنعقل كان عنده واحد الشرط فيه مصورين فيه المقالي، المقالي عرفتو المقالي الطيفال، وشحال من مقلا فيه، وكان كيضربوا هذاك، كيطبلوا هذاك، ديما ضربوا وديما وفيه الطبايع، كان يمكن كان كيضرب العادة السرية وكذا، كان كيرم باينة الطبعة. حتى انا كنت بحالو، كنا بجوج كنضربوا به. وكنا دابا حنا مقاريين وجاهلين وقباحين ومسخين وكنزيدوها بالمعجون. واحد السيد كيجي كيعرض علينا، عرض علينا قال لك مرحبا بكم عندي واحد العرس في العروبيه. عزوز يسمع العرس في العروبية كيمشي كيدبر les complets، هو complet واحد الكومبليات الله اعلم منين جاب مخ. حنا بحكم العروبية ما كيفهموش في ذاك الوقيته 2001، حنا ما فاهمينش عاد العروبيه، العروبية تعطيه ثاني كروا يشربوا داك الساعة، تقول له جوم كاين والله تيشربوا. ضربنا واحد الكومبليات، شنو نقول لك اخويا، لا اله الا الله محمد رسول الله، عرفتي بحال اللي مصايب من داك الخياط برجلو. وعزوز خصني حتى نبقى نضحك ونزعم وعاد ياكل معايا المعجون، ما كانش كيبغي ياكل المعجون وما كانش كيصبر الحماق، ما هو كبير والمخ ديالو بحال داك الكبير في الكركاع خاوي. ها اقسم بالله هاد المقولة خرجت على عزوز، الكبير في الكركاع خاوي، كنت ديما كنسمع با الله يرحمه كيقولها له. بقيت كنضحك وقلت له العروبيات ساهلين وغادي يطيحوا لنا وكذا، ونديروا شي relation يبقاو يعطيونا الكرموس واللوز فابور وكذا، خصك تكون حميم اخي عزوز. وغادي هو كنعطيه واحد الكموسه د المعجون يا اخي، وانا ضارب منا جوج، وهو بحرا كتكمل لي انا التنغيمه حتى كنشوفو وهبي عاد كطلع لي السخونيه، كنمكنا له في الدروج. قلت له الزبال يا راه غادي يجيو مورانا بالبيكوب وغادي يمشي يضربك البرد، اللهم تكون. وكيجيو مورانا في واحد البيكوب، كنمشيو كنركبوا اللور انا وعزوز. دابا شكون اللي مطلعنا؟ واحد خونا عنده الدار دخالو في الدرب ديالنا، وكان كيجي غير الصيف للصيف، هو بلدي، وبحال اللي كان كيلعب معنا كورة مرة مرة، وعلمناه يلعب كورة، وكنا كنديوه كدا يشوف السينما وكدا. هي هذاك كيجي من لينا بالبيكوب طان طان، هما ما لابسين لا كومبليات لا والو، لابسين السبردينات والجينات والجواكط، وانا وعزوز لابسين، انا مسيري الصباط صغير عليا مزير، ولابس واحد ال complet عرفتي كيخري بالضحك، واحد السميجه كبيرة قداش عند هاد الكل بحال داكشي تاع عبد الحليم حافظ، بحال غادي نطلع في شي موال، ودايرها خارجين هادو عندها هادو كبارين. وانا جاب لي دين مو داك عزوز، جاب لي واحد ال complet ما فيهش ال bouton، وكان الصيف لابس السميجه بيضة من تحت وفيه الخطوط قهوي وفيه الخطوط بالصفر، المهم باين بحال شي باب شي جامع ولا المهم ما عرف كي داير، المهم انا باين واحد المشطه، المهم ليلي ركب مرتي في ذاك الوقيته، كون شاف داك الشيء والله لا تزوجتني بالله، اقسم بالله وحق الرب العاد بحال اللي كنت هارب من تيندوف ولا. يا هذاك اخوتي يا نجمي بحال شوية كنت ذكي، ولاني داك الذكاء ديالي داك الذكاء الاصطناعي داك الوقت ما كانش خدام لي بالمعجون، ما كانش activé. مع كثرت انا المعجون قلت الليلة زايه والعروبيه والماكله داك الشيء، انا كثرت المعجون وجاتني داك اللقطة، هما ما لابسين لا كومبليات لا والو، هادو اللي طالعين في البيكوب، صاحبنا اللي مكي سميتو اللي عارض علينا ودينا حتى هو لابس جاكيطه د ال cuir والصيف. ولاني ما حققتش في هذا الموضوع هذا، نسيت مع معجون وبيكوب وعزوز خريط الضحك، وعزوز كيشطح بلا موسيقى في وسط البيكوب، زعما الليلة حايحه كيديرها، وانا كندير له ايوا مع قلات البيكوب. مع شحال هادي ما كنا كنركبوا لا في طوموبيلات لا والو، غير بيكوب بحال اللي راكبين في المازيرات ماشيين ناشطين. وخرجنا على تزايا دينك وجينا ماشيين والظلام، وتخيل حيت قلبنا لذاك العروبية الكودرون كاين وما فيهش شراطي بويض في الارض. دابا حنا حطينا البيكوب، قلنا يمكن هي في الدورة ديال نلقاو العرس، حطنا غير في الخلا والظلام. وعزوز حسيت به كيقاد زعما ال complet، كيهبط السروال بحال هكا وكينفض وكيشوف هكا، والظلام شنو كيشوف الله اعلم. وكنجيو خابطينها مور داك شحال بينا ثلاثة والجوج اللي ركبوا للقدام، وحنايا ستة ثمانية بينا، وكنجيو تابعين هذوك الناس تن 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 تن. ها حنا ديال نلقاو، ها حنا ديال نلقاو العرس، ها حنا ديال نلقاو العرس، ها حنا ديال نلقاو العرس. اسعد المكانة وحنا بحال داك الشيء بالنسنس اخوتي. حيت قربنا لذاك العرس انا تخلعت قبل ما نوصل لذاك العرس. شتي الدار وداير بها الزيتون، اول حاجة شفت في ذاك العرس الزيتون كيشطح. شتي الزيتون، شجرة الزيتون، اقسم بالله الا شجرة الزيتون كيشطح على الكمانجه. وعباد الله طالعه في الشجر وكيديروا بحال القرود، كيديروها تانا. وعرفتي داك العراسات ديال الكوامانجي، كوامانجي عوار عنده هي عين وحده بعدا داير بحالها، وعرفتي كي كيدير لذاك الكمانجه ومشى خدا نيشان. عزوز ضرب اللي بال complet زعما زاهيه زاهيه. عزوز ما كنشربوش واكلين المعجون، كنا كنديروا غير الكاله، ضربنا واحد جوج كالات وبقينا كنقربوا حتى كنتكالاو مع واحد الشجرة، ركبنا طراسيت العرس كي داير، العيالات مخبعين وجههم هكا والله ما كيبينوا وجههم، واحد المحافظين واحد العائلة مقودين، العيالات الشيبانيات ومغمضين هكا، وبحال كي سميتو بحال زورو وداك النينجات وكذا، مستفين جامعينهم في واحد القنت، والخرا كامل سكران والشطيح والرديح والغبره الغبرة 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 الغبرة، ما كتعرف شكون كيشطح، نايضه غير الغبرة، بان غير كوامانجي واحد اللقطة. وبقينا يا خويا وانا ما عجبنيش داك العرس الصراحة، هاد الله ما كاين شي داك الشيء اللي كنت انا كنفكر له ماشي كاين. شفت في عزوز حتى هو لقيته مطيح دلاقمو، فهمتي، هي كيطيح دلاقمو كنعرفو طالعه له الدنيا في كرو. ودابا المشكل باش ترجع راه خاصك شي ساعة د المكانة ولا باش توصل غير للكودرون. درت فيه داك ها، دار فيا داك ها، والمعجون طاير وداك الشيء جانا مبدل. شنو هاد الشيء يا خويا؟ مع مكالين بقينا كنشوفوا داك ها، والاخرين مشاو يشربوا ما عرفناهمش فين مشاو الظلام. مشينا هكا، مشينا جلسنا للهيخ، بعادنا على داك الدار وجلسنا. قال لي هاد الخرا فين جايبنا، واش هذا عرس ولا شنو هاد الخرا هذا؟ وشوف رضات الوالدين، شتي اللقطة اللي تحركنا انا وعزوز ومشينا جلسنا في واحد الجهة، حنا كنشوفوهم وهما ما كيشوفوناش، كنشوفوا الدار د العرس الضو كذا وهما ما يشوفوناش، بحال اللي جينا حدا النادر ديال التبن وجلسنا حتى واحد ما حدانا. كان حدانا واحد الحماره مربوطة، واش حمار ولا حماره ما نعرف، حيتاش انا نواتني حمار. عزوز كان كيشوف لها في سوته نيشان، كانت باينة له فيها زعما. كنت كنقول له الله نمشيو للعرس، كيقول لي سير انا نتبعك، هو كان باغي يضرب الحماره داك الساعة. مع الحماره في داك الصيف وبنادم عرفتي، واكله جمي اللوز وداك الشيء ديال العراسات الدنيا والدين داك الساعة. عزوز كان صاحبي راه شنو نقول لك، شتي كون نعس مع شي بنت داك الساعة والله تيرمي دري لابس حوايجو. ويا اخي كان كيدير في الحماره، حسيت به باغي يغدر. خوتي حنا جالسين وحنا كنسمعوا شاد شاد شد، والله يا امك حتى تموت هاد النهار، والله يا امك، وكيضربوا بالعكاكز. حنا بقينا مختلين ما شافوناش. واحد شوية يا خويا طاح داك الجهة د الكيطون اللي دايرين هكا داك المثلث، طاحت الجهة ديالو بحال اللي الضو خرج. عرفتي خونا اللي طلعنا اباله تحشات له في راسو مباشرة. انا شفت داك الخبط سمحت في عزوز، عزوز سمح فيا، فرت انا هو فرت هكا، وكنجيو فارطين بداك الكومبليات وما عارفين فين كرنا فارطين. والله خوتي الا دق ديك رجليا كيضربوا هنايا، شتي تقودت كنسمعوا الغوات قتلوه قتلوه، كيقول له قتلوه. واحد مجا كان شتي حيت حنا جرينا، واحد جا كيجري الحماره كيقول له حيد لا الصريمه، باغي يحيد الصريمه للحماره باش يكوماسي على هذاك بالخرط. وهذاك الستة اللي كانوا معانا وقتلوهم. حنا رضات الوالدين والمعجون. والله خوتي ما تسالوني حلف، انا هربت ما شفتش عزوز، وعزوز ما شافنيش، وما كاين لا تليفون لا والو. انا دابا normalement كون هبطت نيشان وندور على حساب التخمام ديالي الاول باش جينا، كنت شاد لها هكا العبر، كون هبطت نيشان ودرت غادي نمشي direct نخرج في الكودرون. انا هربت هكا، انا هربت انا هارب غير الظلام باش ما يشوفونيش، حيتاش ما كيعرفني حتى واحد تما، حتى انا دينا كل الخبط. بقيت هارب هارب تخيس الدراري من 10 د الليل فوق 7 عليا الحال، وانا مازال ما دخلتش للدخله التازه، و6 الصباح. وأنا يلا عند القناطر البويض، الناس ديال تزادي يعرفوا القناطر البويض، ووليت كحل وبيض بالغيس. جيت داخل طن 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 طن، بدا كيصبح الحال الناس وكذا، شوية د الناس. كنوصل لل secteur اخوتي، بحال دابا ال secteur ديالنا هو هذا، ما دخلتش لل secteur، جلست، راك كتعرف صباح الحال داك التصبيحه وكذا. قلت اجي نروح نجلس هنايا. عزوز كيبان لي جاي لابس ال complet، وعزوز دبر على راسو، ما عرف كي دار، جا مع واحد ال vacancier عزوز، وما عرفتش عزوز كي دار دبر على كرو في داك الجبل، وجا مع واحد خينا في واحد المرسيدس في داك الوقت، جا معاه وجلس وجابد الباكيه د المالبورو كيبان عليا، وقال هذاك زعما وسلم عليه بالوجه، قال له حتى العشية ونتعيطوا، سير ضرب لعندي كنعمري هنايا في ال secteur وكذا. كيجي كيجلس عزوز، قلت له كي درتي وكذا وكذا وكذا. عزوز يلاه جابد الباكيه د الكارو، عطاني حتى انا عاوتاني واحد مالبورو، مع كنا كيبان الكارو هي في الصيف للصيف. المهم اخوتي كنا جالسين في واحد الدار، وحدانا واحد الدار كان فيها حتى هي كان فيها عرس ولا ما نعرف داك الليله، وبداو كيخرجوا الناس، وواحد خينا بقى لهم واحد الحولي من داك العرس، بقى لهم حولي عايش، خرجوا باغي يهبطوا للسوق. واحد ال vacancier عنده داك fourgon، دابا عزوز فيه الزربه مع vacancier كدا، بغى يدبر على راسو، فهمتي؟ شافوه هبط الحولي، مشى شد له في كرونو كدا كدا، واه فين غادي ديرو؟ قال له في الطوموبيل. الاخر فتح، كيفتح كي سميتو الباب ديال ال fourgon، وداك ال fourgon الباب ديالها كدير هكا، كطلع بالجهد كدير با، وداك الحولي كيجفل كيرجع اللور كيتهز، كيعطي العزوز الوسط وفمو بط لهنا، اضرب الدين ديما. داك الحولي مازال عاقل يا خويا، راسو كحل وهو بيض، تهز وكيعطي العزوز، بان له واش غادي يذبحو ولا ما نعرف. عزوز بال complet ديالو طاح بق. انا مشيت direct للباكيه د مالبورو درتها في جيبي، بقيت كنفيق عزوز بالسقل، ما كانت كتجي مورا لا l'ambulance. الاخر هذاك باش كيعجبني فلا ضربو بالطنق. واشنو ضحكت والمعجون داك الساعة عاد طلع، والاخر مشى عطاه 10000 فرنك، مازال عاقل، عطاه جوج 50 درهمات، قال له باش تشري الدواء ولا تشوف هكا يدور معاه. وهداك السنان بقى بهم بال 2001 حتى 2016 عاد صايب السنان وطلع لفرنسا. باش كان بلي عزوز الهواية د عزوز شنو هي؟ عزوز الهواية ديالو، بحيث كنا صغار اخايا، عندك الاثنين والخميس نهار السوق، كيجي ليلي بكري ما عندنا حتى ريال، كنهبطو نتفرجو في الحمير، الكرز الحمير السوق، كل واحد كيجيب حمار والبغل ديالو كيحطوهم في واحد الجهة او كيتنوض وكتشير القلوه د الحمير، وكنبقاو كنتفرجو مشي 6 الصباح ومنوضين انا وياه، راهي لاباس ما تقالبناش وصل، وكنبقاو منوضين من 6 الصباح حتى ل2 العشية، حتى كيبقاو شي 3 د الحمير وما كيبقاوش يتقالبوا، وكنجيو طالعين. وشتي داك مول الحمار ديال مو داك الكحل هذاك الكراز هذاك، كنمشيو كندخلوا للدار كنتغداو، ما كنتلاقاو حتى لغدا، كنباتو كنكفتو انا وياه، باينة كل غدا كنلقى دايرها كي الشامبون، والمتنين انا كنخرابي فريون، كيقول ما كيبينليش راه كفت، وانا انا مداك كندير له. وفي حالة الطقس كيشوف الجو الا مزيان باش يجيو الحمير نتفرجوا حنا في الحمير ونجيو طالعين. كاين لا جوطيه لا حوايج، كنمشيو من الطرف للطرف ونجلسوا في واحد الصور وكيكوماسيو، هذا عاطيه للبغله، البغلة هاربه، العود عاطيه له العود، العود عاطيه للحمار، الحمار عاطيه للبغله. السكسي الليل.